الرحيم. اليوم راح نكمل حل بعض التمارين المتعلقة بالقطع. طبعا راح نبلش بالقطعة الموجودة في نهاية الوحدة الساعة اللي هي هاي أكوير triangle، وبعدين راح ننتقل لقطعة أخرى اللي هي business in China، وقطعة ثالثة اللي هي our countries imports and exports. طبعا القطعة ثلاثة تم شرحها، بقي علينا حل الأسئلة المتعلقة فيها، والحصة القادمة إن شاء الله راح نبلش في إحدى القواعد الجديدة. التمرين الأول كالتالي بحكي لنا complete the sentences with the words in bold in the text. في عنا 4 كلمات موجودة بالخط الغامق في النص، بدنا نستخدمها في حل هذه الجمل وإكمالها. أنا نقلت هاي الكلمات إلى هذا الموقع فتسهل علينا الحل. للتذكير الكلمات vocational بمعنى مهني، undergraduate بمعنى طالب جامعي، postgraduate خريج أو طالب دراسات عليا، academic بمعنى أكاديمي. ننتقل للجملة الأولى. After Nasser completes his first degree، بعد ما أكمل الشهادة الجامعية الأولى، طبعا حصل على الشهادة الجامعية الأولى اللي هي first degree. تمام، الآن بدنا نحكي بهذا الشكل. أوكي، he is hoping to do إيش فراغ degree. طبعا الجواب بده يكون كالتالي، بما أنه حصل على الشهادة الجامعية الأولى يكون عندنا هنا اللي هي post graduate degree. تمام. الجملة الثانية Mariam is an excellent student, she gets top marks. مريم طالبة ممتازة تحصل على علامات عالية in subject like history, Arabic and math. طبعا هون بما انه بنحكي عن history Arabic math، أكيد هاي المواضيع بدها تكون عبارة عن academic حسب ما هو مفهوم من هذا النص. تمام. إذن الجملة الثانية academic. ننتقل إلى الجملة الثالثة. My brother has just left school, now he is at university. بما إنه أنهى الدراسة في المدرسة فبدنا ننتقل لمرحلة أعلى اللي هي المرحلة الجامعية، ففي هاي الحالة بنسميه undergraduate. الجملة الأخيرة تمام تحكينا بالشكل التالي. My cousin is an electrician. هو كهربائي. أوكي، electrician بمعنى كهربائي. Instead of going to university, he did a course at a local training college. يعني نحكي local training college أو electrician، فهي الكلمات تشير إنه الكلمة المطلوبة اللي هي vocational. هيك بنكون أنهينا التمرين الأول. ننتقل للأسئلة الإضافية لهذا النص. There are many things that you can do after lunch. هناك عدة أشياء تقوم بها بعد فترة الغداء. Write down two of them. اكتب 2 من هذه الأشياء. طبعا أثناء الشرح حكينا إنه في نشاطات ما بعد الغداء اللي هي after lunch، هاي موجودة بالإجابة بالفقرة الثالثة. تمام. ممكن نحكي will visit local places of interest or go shopping or take part in sports. نختار 2 تمام من هاي الإجابات. ممكن نحكي بالشكل التالي.
الجواب كان فيه 3 نقاط، من ضمنها أول نقطتين نحكي بالشكل التالي: You will visit local places of interest and go shopping. بالنسبة للسؤال الثاني: In the evening there will be a choice of cultural activities. في المساء هناك خيار من النشاطات الثقافية. Write down 2 examples of these activities. الآن المفروض أن نكتب مثالين شو هي الخيارات الثقافية المتوفرة في هذا الكورس أو هذه الدورة. طبعا هم المثالين الموجودات، في عنا جواب عبارة عن كلمتين اللي هم theater and concert اللي هي الحفلة الموسيقية. السؤال الثالث بيحكي لنا write down the sentence which indicates that teachers will take care of the students all the course long. جملة تبين أن المعلمين يهتمون بالطلاب طوال مدة الدورة. طبعا هذا من ضمن الأسئلة اللي جت في الامتحان الوزاري لهذه القطعة. تمام. طبعا لما نحكي اقتباس معناته إن نكتب جملة كاملة تبدأ من كابيتال إلى نقطة. الجملة تبدأ من عند whatever لغاية نهاية الجملة اللي هي friends. السؤال اللي بعده الرابع برضه بحكي لنا اقتبس. Quote the sentence which indicates that you will practice English all the time during the course. اقتبس جملة تبين أنك ستمارس الإنجليزية طوال مدة الدورة. طبعا الجملة اللي هي تبدأ من عند you will لنهاية الجملة لغاية day long. السؤال اللي بعده اللي هو السؤال السادس أو الخامس عفوا، يتعلق بمعنى كلمة. Find a word in the text which means teaching especially in small groups. التعلم وخاصة في مجموعات صغيرة. طبعا الكلمة المطلوبة في هذا النص اللي هي كلمة tuition، هاي تعطي معنى الجزء المطلوب. السؤال السادس: What does the underlined word immerse mean؟ ماذا تعني كلمة immerse؟ طبعا immerse معناها بالعربي بمعنى ينغمس أو ينهمك أو يخصص وقت كبير لعمل شيء ما. وموجودة عندنا في البوكس اللي هي من عند to be deeply لغاية doing it. السؤال السادس الآن أو السابع: How many hours of intensive tuition will the students have after breakfast؟ كم عدد ساعات الدراسة المكثفة التي على الطلاب
إذن السؤال السابع بالشكل التالي يحكي لنا كم عدد الساعات الدراسية المكثفة التي سيحضرها الطلاب بعد الإفطار، اللي هي بالشكل التالي. الجواب طبعا راح يكون عبارة عن 3 ساعات، بهذا الشكل الجواب 3 hours. الثامن كالعادة حسب طبعا ترتيب الدرس. What do the underlined words or pronouns refer to؟ على ماذا تعود الضمائر؟ طبعا احنا أثناء الشرح نحكي عن أكثر من ضمير، لكن هنا مطلوب منا الضمائر اللي هي تحتها خط حسب الدرس أو حسب الشرح المطلوب. الآن الضمائر اللي عندنا كالتالي. في عندنا أول ضمير it، وهذا طبعا كمعلومة إجا في الامتحان، اللي هو يشير إلى كلمة language. الضمير الثاني اللي عندنا اللي هو they، هذا يعود على some people. الضمير الثالث اللي هو بالشكل التالي others، يعود على other people. السؤال التاسع الآن بيحكينا to say that the best way to acquire a language is to immerse yourself in it. يعني إنه يقال إنه أفضل طريقة لاكتساب لغة أن تغمس نفسك أو تنهمك فيها في هذه اللغة. Suggest 3 ways to learn a language. اقترح 3 طرق لتعلم اللغة. طبعا هذا إجابته عادة تعتمد على الطالب كإجابة مقترحة. تمام، في عنا أكثر من نقطة. ممكن نحكي watching TV programs and reading books or magazines. Also, you can attend a course. السؤال العاشر والأخير في هذا الدرس. Joining a group of students on a course may carry some advantages and disadvantages. مشاركة مجموعة من الطلاب في كورس ما ربما يحمل الإيجابيات والسلبيات. فكر في هذه العبارة بجملتين واكتب رأيك. يفضل دائما في هذا النوع من الأسئلة أن نبلش في الجملة التالية I agree that، وفي بعض الحالات حسب فهمك للنص ممكن نحكي I don't agree that. بعد هيك نكتب الجملة الأولى اللي هي joining a course لغاية disadvantages، ومن ثم نبدأ بالتعبير عن الرأي. طبعا هون لأنه السؤال يحتمل advantages and disadvantages يفضل نبدأ بالطريقة التالية.
اللي هي بالشكل التالي. نحكي on the one hand ونذكر إيجابية أو إيجابيتين عن هذا الموضوع. مثلا you can learn about different cultures. ممكن نتعرف على ثقافات ونتعلم ثقافات جديدة. and meeting new people. وبعدين بنحكي بطريقة أخرى on the other hand نذكر سلبية أو سلبيتين من هذا النوع. تمام. مثلا you may face different moods and waste time and effort. وطبعا هذا المعلومة، هذا السؤال موجود عندكم في ضمن أسئلة الكتاب، حكينا عنه بالشكل المفهوم. هيك بنكون أنجزنا القطعة كل مكوناتها. تمام. الآن راح نحل تمرين الكتاب اللي هي متعلقة بقطعة doing business in China. في عندنا التمرين الرابع student book page 64 بحكينا listen and read the interview again and answer the questions. استمع وأقرأ المقابلة مرة أخرى وأجب عن الأسئلة التالية. Why was Mr. Ghanem's first business trip to China not successful? طبعا بالتذكير هاي القطعة تم شرحها على صفحة المدرسة، وبإمكانكم ترجعوا لها وتشوفوا شرح القطعة. نرجع لهذا السؤال: لماذا لم تكن رحلة غانم الأولى للصين ناجحة؟ طبعا هنا حسب النص اللي عندنا هو ذكر سببين. السبب الأول اللي هو حكالنا عنه إنه انتسب أو عمل لشركة صغيرة. ممكن نحكي بالشكل التالي: he worked for a small computer company and السبب الثاني they sent him to China when he was young. إنه عمل لشركة حاسوب صغيرة، وهي الشركة أرسلته إلى الصين عندما كان شابا. السؤال الثاني بحكي لنا What do you think is a track record؟ برأيك ماذا تعني عبارة track record؟ طبعا track record اللي هي سجل أداء أو إنجاز، وموجودة في بوكس الكلمات. طبعا ممكن نحكي track record بشكل مختصر: all of a person's
organizations past achievements. السؤال الثالث بيحكي لنا what does the word his involved in the text refer to؟ على ماذا تعود كلمة his الموجودة في هذا النص؟ طبعا من هاي العبارة موجودة وهذا الضمير موجود بالفقرة الأخيرة I was prepared for his detailed questions. المقصود فيها the director. السؤال الرابع What changed when Mr. غانم visited China for the second time؟ ما الذي تغير عندما زار غانم الصين للمرة الثانية؟ طبعا هنا بنحكي عن أسباب النجاح أو التغييرات اللي قام فيها السيد غانم حتى تكون رحلته الثانية للصين ناجحة. طبعا الجواب موجود في الدرس. بدنا نحكي بشكل التالي He joined a larger company لغاية عبارة awareness course. السؤال الخامس What similarities do you think there are in terms of expectation at business meeting between China and Jordan؟ ما هي أوجه الشبه المتوقعة في مجال المقابلات التجارية بين الأردن والصين؟ كإجابة مقترحة ممكن نحكي بالشكل التالي اللي هي the need to be culturally aware أن تكون واعي ثقافيا and being well prepared أن تكون مستعد أو جاهز. Also you can say like this you need to listen carefully and negotiate. Also the need to listen carefully and negotiate. السؤال السادس هو عبارة عن سؤال شخصي. تمام. Do you think that you would be a successful business person in China؟ برأيك هل ممكن أن تكون شخص أو رجل أعمال ناجح في الصين؟ طبعا person هنا تشمل المذكر المؤنث، يعني لما نحكي business man أو business lady مبينة إنه مذكر أو مؤنث business woman and so on، لكن business person تشمل الجهتين. الآن بعد ما أحكي yes أو no بدنا نحكي why or why not كإجابة مقترحة لهذا
السؤال ممكن نحكي بشكل التالي: No, I don't think that no, I don't think that because I don't have experience. Because I don't have experience. هاي الأسئلة المتعلقة بهذا الجزء من الدرس. الآن ننتقل للأسئلة الإضافية في هذه القطعة اللي هي doing business in China. السؤال الأول: There are many things you have to do in order to make a business meeting successful. هناك عدة أشياء عليك القيام بها حتى تكون المقابلة التجارية ناجحة. Write down two of them. أثناء الشرح حكينا في خصائص للمقابلة الناجحة وفي أكثر من نقطة، لكن من ضمنهم نحكي بالشكل التالي: You mustn't arrive late. You mustn't arrive late, and you should shake hands gently. يجب ألا تصل متأخرا، كذلك يجب أن تصافح بلطف. السؤال الثاني طبعا هذا تم إجابته وموجود عندنا في ضمن أسئلة الكتاب بالشكل التالي: Mr. Ghane's next trip to China was successful for two reasons. Write them down. طبعا هذا كمعلومة نفس السؤال اللي موجود عندكم في التمرين السابق، اللي هو شو التغير اللي صار عندما زار غانم الصين المرة الثانية. فنكتب هون نفس الإجابة اللي هي من عند he joined لغاية course. السؤال الثالث: The writer mentioned some reasons that make Mr. Ghanim's first business with China unsuccessful. إنه الكاتب ذكر سببين جعل العمل التجاري الأول مع الصين بالنسبة لسيد غانم غير ناجح، اللي هم أسباب عدم نجاح الرحلة الأولى. أكتب هذين السببين، وهذا برضه نفس جواب السؤال الأول. تمام. إنه he worked for a small computer company and they sent him to China when he was young. فنعيد الإجابة نفس الطريقة. he worked to young. السؤال الرابع: Write down the sentence which indicates that telling jokes during business meeting shows disrespect according to the Chinese culture.
اقتبس جملة تبين أن المزح أو النكات، إلقاء النكات خلال المجال العمل التجاري والمقابلات التجارية تظهر عدم الاحترام حسب التقاليد الصينية. طبعا في جملة الاقتباس ننتبه لشغلة، إن هنا ما في تغيير للضمائر. أوكي، فالإجابة بالشكل التالي حسب ما ورد في النص تبدأ من عند I never لغاية cause offense. السؤال الخامس برضه اقتبس. Code a sentence which shows when Mr. Rani first started doing business with China. اقتبس جملة تبين متى بدأ مستر غانم العمل التجاري مع الصين. طبعا هنا معروف حسب النص انه ذكرت بال 2004، لكن هنا بدي اكتب الجملة كاملة تحتوي على هاي المعلومة اللي هي تبدأ من عند my first لغاية and it was not very successful لغاية successful. الآن نيجي للسؤال السادس. Before visiting a country, Mr. Ghanem takes some procedures to help him in his work. قبل ما يزور البلد اللي هي مقصود الصين، السيد غانم اتخذ عدة إجراءات حتى تساعده في عمله. اكتب اثنتين من هذه الإجراءات. طبعا هو حسب النص في عندنا ضمائر I send my recommendation إلى آخره. هنا يعني لازم نغير الضمائر حتى يكون السياق صحيح. فبنحكي إنه he sends a recommendation or recommendations he sent recommendations from previous clinics. وبعدين في عنا نقطة ثانية اللي هي لغاية translated into Chinese. السؤال السابع. Find out the text, which means discussing something in order to reach an agreement, especially in business or politics. جد كلمة معنى مناقشة شيء من أجل الوصول لاتفاق خاص المجال التجاري أو المجال السياسي. طبعا انتبه لشغلة حسب النص مكتوبة عندك في البوكس اللي هي to discuss، لكن هنا بنعتمد فيها موجودة بالنص ب ing، فلازم نكتبها ب ing. يعني ما بصير أحكي to negotiate. حسب النص اللي موجود عندنا لازم تكون فيها ing، لأنه لازم نكتبها زي ما هي موجودة في النص. فهون جوابنا بده يكون كلمة إيش؟ negotiating بالشكل التالي. السؤال الثامن كالمعتاد. What do the underlined words or pronouns refer to؟ على ماذا تعود الضمائر؟ كمان مرة نذكر إنه هنا بهمنا الضمائر اللي تحتها خط الموجودة في النص. أول ضمير اللي هو I، هذا بيرجع لمستر غانم. كان في عنا ضمير آخر اللي هو بالشكل التالي they، اللي هي a smaller computer company.
وآخر ضمير اللي هو عندنا him، طبعا هذا director اللي هو المدير الصيني، ممكن نحكي the Chinese director للتوضيح. السؤال التاسع اللي هو عادة يكون سؤال اقتراح. If you want to be successful in business you should have some important skills. إذا أردت أن تكون ناجح في المجال التجاري يجب أن تمتلك بعض المهارات المهمة. Suggest 3 skills that lead to success in such area. اقترح 3 مهارات تقود أو تؤدي إلى النجاح في هذا المجال. طبعا في عندنا أكثر من إجابة كإجابة مقترحة، ممكن نحكي بالشكل التالي. Okay. Having language skills. ممكن نحكي بطريقة أخرى speaking more than one language and having the ability to negotiate also learning about cultures. طبعا السيد غانم في النص حسب ما عرفنا إنه لما راح على دورة للتوعية الثقافية في الصين صار عنده معلومات وعرف كيف يتعامل هذه الثقافات. السؤال العاشر والأخير. It's important to know about different cultures. زي ما حكينا في السؤال السابق، مهم أن تتعرف على الثقافات المختلفة and habits والعادات to achieve success in business حتى تحقق النجاح في المجال التجاري. فكر في هذه العبارة في جملتين واكتب رأيك. برضو كإجابة مقترحة في عنا أكثر من إجابة كالعادة. نبدأ بالشكل التالي I agree that، وبعدين كتابة الجملة من عند it is I agree that، وبعدين نحكي it is لنهاية الجملة لغاية business، وبعد هيك بكتب إجابتي بالشكل المناسب. تمام. because it helps you to behave well with people also improves your
chances of success. راح ننتقل للقطعة الثالثة اللي هي our countries imports and exports. طبعا نبدأ بتمارين الكتاب. التمرين الأول اللي هو التمرين الثاني student book page 66 work in pairs discuss these questions. ناقش هذه الأسئلة. Why do countries need to export and import goods؟ لماذا تحتاج الدول لتصدير أو استيراد البضائع؟ طبعا كإجابة، وفي إجابة أخرى موجودة في الأسئلة في نهاية هذه الوحدة. They need to export to improve economy لتحسين الاقتصاد. And we can say they need to import to improve or to meet their needs. السؤال الثاني بيحكي لنا بالشكل التالي: Why should our community buy Jordanian goods؟ لماذا على مجتمعنا، المقصود المجتمع الأردني، أن يشتري البضائع الأردنية؟ طبعا في عنا أكثر من إجابة، لكن كإجابة طرحة، وممكن كمان مرة نرجع للإجابة اللي موجودة في دليل المعلم وموجودة عندكم في نهاية هذه الوحدة. تمام. كإجابة ممكن نحكي in order to support economy، من أجل دعم الاقتصاد. السؤال الثالث كالتالي: Which of the following goods do you think Jordan exports؟ أي من هذه البضائع يصدر الأردن؟ طبعا الكلمات اللي معطاة لنا كالتالي اللي هي fertilizer الأسمدة، غاز الغاز، knitwear الملابس الصوفية، minerals المعادن، oil النفط، pharmaceuticals اللي هي الصناعات الدوائية، and vegetables الخضروات. طبعا من هاي الأشياء الأردن بصدرها جميعها باستثناء الغاز والنفط. وفي عنا هاي الإجابة. هاي الأولى، وفي عنا هاي كمان مرة اللي هي النتوير. وفي عنا هاي الإجابة اللي هي minerals.
في عندنا pharmaceuticals، وفي عندنا الإجابة الأخيرة اللي هي vegetables. كمان مرة الإجابات أو الأردن يصدر البضائع التالية اللي هي بالشكل التالي: هاي البضائع اللي يصدرها الأردن: السماد، الملابس الصوفية، المعادن، الصناعات الدورية، والخضروات. ننتقل لسؤال آخر. Exercise number 5, student book page 67. Read the report again and answer the question. اقرأ التقرير مرة أخرى وأجب عن الأسئلة التالية. What does the article suggest that many of Jordan's fertilizers are made from? ماذا تقترح المقالة أن معظم السماد الأردني مصنوع من؟ أو بطريقة أخرى، ما هي المعادن المستخدمة في صناعة السماد الأردني؟ طبعا المعدنين الرئيسيين اللي نتحدث عنهم النص اللي هم بالشكل التالي، اللي هم البوتاش وكذلك فوسفيت، البوتاس والفوسفات. potash and phosphate. السؤال الثاني: Why does Jordan import a lot of oil and gas? لماذا يستورد الأردن الكثير من النفط والغاز؟ طبعا حسب الدرس هكون حتى يلبي احتياجاته من هذه المواد، وممكن نحكي أن الأردن لا يمتلك مخزون كبير من هذه الأشياء. Because Jordan doesn't have large gas or oil reserves. السؤال الثالث: Which country supplies Jordan with most of its imports? ما هي الدولة التي تصدر أو تزود الأردن بمعظم وارداته؟ طبعا هذا جابوه على شكل اقتباس وموجود بالأسئلة الإضافية. الدولة اللي بتزود الأردن بمعظم وارداته اللي هي بالشكل التالي: سعودي أرابيا. السؤال الرابع: Why is trade with the EU and North Africa likely to grow? لماذا التجارة مع الاتحاد الأوروبي وشمال إفريقيا مرشحة للنمو؟ طبعا هاي مرشحة للنمو لأن الأردن وقع أكثر من معاهدة تجارية مع هذه
الدول. We can say like this: because Jordan signed two trade agreements with these countries. إذا ننتقل لتمرين آخر هو عبارة عن quotation. Read the quotation. Do you agree with it? Why not? اقرأ هذا الاقتباس. هل تتفق معه؟ لماذا ولماذا لا؟ Unless the exchange be in love and kindly justice, it will but lead some to greed and others to hunger. جبران خليل جبران بيحكي لنا إنه بالشكل التالي: إذا لم يكن التبادل التجاري، كمان مرة، إذا لم يكن التبادل التجاري مبنيا على الحب والعدالة، سيؤدي هذا إلى جشع البعض وجوع البعض الآخر. إذا لم يكن التبادل التجاري مبنيا على الحب والعدالة، سيؤدي هذا إلى جشع البعض وجوع البعض الآخر. كإجابة مقترحة ممكن نحكي بالشكل التالي: I agree with this quotation because we need to help poor countries so or by making trade depends on ethics and values, otherwise it will cause handle on a large scale because greedy people look for benefit themselves for themselves only. Themselves.
I agree with this quotation because we need to help نقل الأسئلة الإضافية. بيحكي لنا بالشكل التالي: The text states the main goods that Jordan has to import. المقال ذكرت بعض أو البضائع الرئيسية التي على الأردن استيرادها من دول مختلفة. اكتب 3 من هذه البضائع. طبعا حسب النص الأردن يستورد أكثر من مادة من الخارج، من ضمنها اللي هي oil and gas. We have also medicines and also wheat. الأردن نستورد النفط والغاز، الأدوية والقمح. وفي الإجابة الأخرى اللي هي النقطة الرابعة we can say cars. السؤال الثاني: Name 2 countries that Jordan exports goods to. اذكر دولتين يصدر لهما الأردن. طبعا الأردن من ضمن الدول اللي بيصدر لها اللي هي العراق and the USA. السؤال الثالث بيحكي لنا write down the sentence which indicates that Jordan has the world's largest extraction industry for potash and phosphate. اكتب الجملة تبين الأردن يمتلك أكبر صناعة استخراجية في العالم للبوتاس والفوسفات. طبعا الإجابة موجودة بالفقرة الأولى من الدرس، وتبدأ من عند Jordan is rich Jordan is rich لغاية كلمة world. السؤال الرابع: According to the text, what countries does Jordan import its goods from? وفقا للنص ما هي الدول التي يستورد الأردن بضائعه منها؟ طبعا هنا ما حدد لي إنه أذكر 2 3 4، فبدنا نذكر كل الدول. من ضمن الدول اللي الأردن يستورد منها الدولة الأولى اللي هي سعودي عربية، بعدين في عندنا دولة أخرى اللي هي EU أو مجموعة الاتحاد الأوروبي، بعدين تشاينا، والدولة الأخيرة the United States. السؤال الخامس: Jordan trades freely with different countries. الأردن يتاجر بحرية مع دول مختلفة. Write down 3 of these countries. اكتب 3 من هذه الدول. طبعا في عنا أكثر من 7 أو 8 دول ذكرها في النص، لكن من ضمنها the USA, we have also Canada, and الدولة الأخرى ماليزيا
السؤال السادس. Many of Jordan's fertilizers are made from two main minerals. معظم السماد الأردني مصنوع من معدنين رئيسيين. Write down these two minerals. المعدنين الرئيسيين اللي تم ذكرهم في هذا النص اللي هم potash and phosphate. السؤال الثامن أو السابع عفوا. What does the underlined word reserves mean؟ ماذا تعني كلمة reserve؟ طبعا reserve بمعنى مخزون، تمام، لكن هنا حسب ما هو مطلوب إن نكتبها اللي هي موجودة عندنا في بوكس الكلمات عند something لغاية use. السؤال الثامن كالعادة. What do the underlined words pronouns refer to؟ على ماذا تعود الضمائر أو الكلمات؟ طبعا الضمائر اللي بتهمنا بهذا النص في الأول اللي هو it، هي ترجع لجوردن. في عندنا كمان ضمير آخر اللي هو that، هذا بيرجع للجملة السابقة زي ما كان بالدرس اللي تبدأ من عند unlike ولغاية reserves. وفي عنا الضمير الثالث اللي هو its، برضه هذا يرجع له جوردن. ننتقل للسؤال التاسع. Jordan needs to increase its exports in order to improve its economy. الأردن يحتاج لزيادة صادراته حتى يحسن اقتصاده. Suggest 3 ways to increase Jordan's export. اقترح 3 طرق لزيادة صادرات الأردن. كإجابة مقترحة لهذا السؤال ممكن نحكي بالشكل التالي: supporting local industries and finding new markets. وفي عنا كمان طريقة أخرى اللي هي الشكل التالي: also decrease or decreasing taxes. إذن دعم الصناعات المحلية، إيجاد أسواق جديدة، وتقليل الضرائب. السؤال العاشر والأخير. ننتقل للسؤال العاشر والأخير في درس اليوم. السؤال التالي: Jordan has to introduce important procedures in order to decrease its import of gas and oil. الأردن عليه أن يدخل إجراءات مهمة حتى يقلل من استيراده من النفط والغاز.
فكر في هذه العبارة وفي جملتين اكتب رأيك. نبلش جوابنا بالشكل التالي: I agree that. بنكتب الجملة الأولى اللي هي تبدأ من جوردن لغاية أويل، وبعدين بنكمل عليها إجابتنا. كيف؟ for example people can use public transport instead of their own cars. Also, we should look for new resources on the net. هيك طبعا بنكون أنهينا درس هذا اليوم، غطينا 3 قطع السابقة. نتمنى لكم التوفيق، وإن شاء الله بالحصص القادمة راح نبلش بقاعدة جديدة اللي هي قاعدة wish أو if only. يعطيكم